السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى من الله تعالى تكونوا بخير وعلى خير. هذا فيديو جديد من مرجان فيه بزاف ديال التخفيضات وكاين بعض الجديد. ونبداو بسم الله على بركة الله. بديت معكم بهاد الطابله هذه pliable اللي كتطوى، كتولي صغيرة وعندها هكا الرجلات ديال ال métal. وبالنسبة للثمن ديالها من بعد التخفيض 449 درهم. هذه كذلك فيها واحد التخفيض اللي زوين بزاف، وصراحة هادو زوينين بزاف حتى انا مجرباهم صدقوا لي زوينين. بالنسبة للثمن ديالها من بعد التخفيض رجعوها ب 179 درهم، حتى هذه راه كتطوى. من بين كذلك الجديد جابوا هاد ال bibliothèque، الشكل ديالها هذا هو الشكل ديالها كيف كتجي، كتجي هكا زيكزاك. بالنسبة للون راه فيها غير هاد اللون هذا، والثمن ديالها 499 درهم. ومن بين كذلك الجديد جابوا هذا الكرسي، صراحة الجلسة فيه مريحه بزاف، كيطوال على حسب الطول ديالكم وكيقصر. بالنسبة للثمن ديالو 499 درهم، تقريبا كان كيدير شي 699 درهم، دابا حاليا فيه تخفيض ديال 200 درهم. هذا هو الشكل ديالو. وجابوا كذلك حتى دوك البيرويات ديال 279 درهم، حتى هما نشاركهم معكم. جابوا فيهم جوج الالوان، اللون الاول وهذا هو اللون اللي كان déjà عندهم قبل. جابوا هاد الناموسيه بلاصة جابوا فيها لون جديد، كيكون واحد اللون دائما اللون الخشب العادي، هذا بحال اللي غادي للقهوي. بالنسبة لل matelas دايرة 599 درهم. وبالنسبة للكادر ديال الناموسيه كيمشي هو table chevet، الثمن ديالهم 749 درهم. هذا هو الشكل ديالهم، يعني ال pack كامل كيتقام لكم ب 1250 درهم، يعني بال matelas بكل شيء. نتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساوش اللايكات باش هكا الفيديو كيوصل بزاف ديال الناس، والتعاليق ديالكم اللي مجرب اي حاجة الله يجازيكم بالخير يخلي لنا هكا الراي ديالو في التعاليق. كاين هاد ال cocotte la marque ديال طيفال دايرين فيها واحد البرومو زوين، ناقصين فيها تقريبا 50%، ثقيلة صراحة وزوينه وفيها بزاف ديال الامتيازات، منهم انها ما كتلصقش وكطيب دغيا دغيا. المهم بالنسبة للعبار ديالها راه فيها 6 لتر، وها هما الامتيازات الاخرى اللي فيها. وقفوا الفيديو وشوفوا على خاطركم. بالنسبة للثمن ديالها كانت كدير 1199 درهم، دابا رجعوها ب 699 درهم. كاين كذلك هاد المخدات ديال الماركة ديال دوليدول، لقيت وحده مفتوحة، هذا هو الشكل ديالهم كتبان زوينة. وبالنسبة للثمن ديالهم من بعد التخفيض هو 50 درهم، كانوا تقريبا بشي 60 درهم. بالنسبة لهاد الريدويات جابوا فيهم الوان جديدة وحتى الزواقات جداد، نفس الثوب غير الشكل واللون اللي كيختلف. بالنسبة للثمن ديالهم 80 درهم، من بعد ما كانوا كيديروا 120 درهم. العبار ديالهم متر و37 على 2 متر و40، فيهم هاد اللون هذا، هاد الخضر، وكاين حتى هاد ال orange، ونفس الثوب غير الزواقه مختلفة. كاين هاد اللون هذا، هاد ال gris، الثمن ديالهم 80 درهم، العبار ديالهم 2 متر و40 على متر و40، راه بحال نفس الثوب غير اللون والزواقه اللي مختلفين. هذا شكل واحد اخر وثوب واحد اخر، الثمن ديالهم 80 درهم من بعد التخفيض، والعبار ديالهم متر و40 على 2 متر و40. كاين هذا حتى هو في الموف، كيجي حتى هو زوين، هذا اللون ديالو بارد والثمن ديالو 80 درهم، نفس العبار متر و40 على 2 متر و40. وهذا بحال داك اللي صورت معكم، هو هذا الفوقاني، غير هذا في ال gris والاخر في الباج، هو هذا. وجابوا الجديد، جابوا هاد البواطه ديال البامبو هكا ديال التنظيم ديال المعلقات، الفراش، الماس. بالنسبة للثمن ديالها 80 درهم، هادو عاد نزلوهم اليوم في مرجان. وكاين تخفيض في هاد الطحانه هكا ديال الاعشاب، ديال هكا ديال الزعتر اليازير، هذه الثمن ديالها من بعد التخفيض 16 درهم. وكاينه هذه hachoir يدوية، هذه كيجيو فيها بزاف ديال القطاعات، كتخرج لكم اشكال مختلفة. وهذه هي الكمية اللي كانت بقات فيهم، بقى فيهم كمية اللي كبيرة. وبالنسبة للثمن ديالها 19 درهم عوض 34 درهم. كاينه هاد الطنجره بالغطاء، العبار ديالها 24 سنتيم، هذه الثمن ديالها 129 درهم عوض 179 درهم، كتجي شوية غارقة. جابوا هاد الشكل الجديد من القريعات ديال الزاج، غير هي مغلفه بالسيليكون، يعني حتى طاحت ولا شي حاجة ما كيوقع فيها حتى شي حاجة. السيليكون اللي كاين لتحت شوية غلاظ. العبار ديالها كتهز 750 مليلتر، وجايبين فيها غير هاد اللون هذا، يعني هذاك الغلاف غير في ال gris، يعني كلهم في نفس اللون. والثمن ديالها 40 درهم. كاين هاد الزليفات ديال la marque لومينار، كيجيو شوية كبار، هكا الفواكه الجافه اولا مثلا السلطة ديال ال fruits، المهم تقدروا تحطوا فيهم اي حاجة. الثمن ديالهم 25 درهم. كاين هاد ال pack ديال لانش بوكس، فيهم قريعه مع البواطه ديالها، ما بقاش فيهم بزاف، فيهم هاد اللون هكا الخضر وكاين ال gris. هادو الثمن ديالهم 60 درهم. وبالنسبة للبواطات ديال Lunch Box اللي شاركتهم معكم المرة الفايته ديال 19 درهم راه ما بقاوش، والله الا مشيت على قبلهم ما لقيتهمش. كاين هاد الفران ديال la marque Royal حتى هو فيه تخفيض زوين، الثمن ديالو 599 درهم. وكاين هذا ديال la marque MGS، هذا بالنسبة للطلبة ولا يعني هذا صغيور حتى هو دايرين فيه ثمن زوين في هذا الكاتالوج الجديد. بالنسبة للثمن ديالو 229 درهم. كاينه هاد العجانه ديال la marque Dutchman كتجي ديال ال inox كاملة، العبار ديالها كتهز 7 لتر، والثمن ديالها من بعد التخفيض هو 1199 درهم. كاينه هاد ال veilleuse وفيها في نفس الوقت فيها هكا البلوتوث، فيها بزاف ديال الحويجات كديروا فيها هكا الساعة، كتريقلوا فيها الساعة. المهم ها نتوما وقفوا الفيديو شوفوا على خاطركم. المهم كاين بزاف ديال الامتيازات فيها، دايرين فيها واحد الثمن اللي زوين. بالنسبة للثمن ديالها 59 درهم عوض 199 درهم. كاين هذا الراديو حتى هو فيه تخفيض. هاد الجهة هادي كتكون في الجهة في كاين التليفونات، في كاين هكا التلفازات، دايرين فيها تخفيضات اللي زوينة. وبالنسبة لهذا الراديو الثمن ديالو 79 درهم. كاينه هاد الساعة ديال هكا ديال الوليدات الصغارين، صراحة فيها واحد الثمن زوين، كتديروا فيها هكا الساعة، ممكن انكم تحققوا هكا الساعة على حساب الوقت اللي بغيتو تفيقوا فيه، وفيها حتى درجه الحرارة اللي كاينه يعني في داك الوقت. الثمن ديالها 29 درهم. كتجي هكا في هاد البواطه هادي، هكا هاد الكرتونه. جابوا هاد السبرديلات جدادين في مرجان هكا بالنسبة للبنيتات، جايبين فيهم بزاف ديال القياسات. بالنسبة للثمن ديالهم 179 درهم. كاين هاد الشكل هكا اللي كيجي طالع، وكاين واحد الشكل اللي كيجي شوية هابط، هما هادو. وهذا هو الشكل الثاني اللي قلت لكم، حتى هذه زوينة خفيفة ماشي ثقيلة بزاف، وحتى هي راه بنفس الثمن ديالها 179 درهم. هادو حتى هما راه يلا نزلوهم في مرجان، وهادو كيجيو هكا خفافين ديال كل نهار. هادو بالنسبة للثمن ديالهم 89 درهم، حتى هادو 89 درهم. وهاد الشكل هكا اللي كيجي بلا scratch، هادو الثمن ديالهم 79 درهم. وهاد الملابس ديال الصيف كلهم داروا فيهم واحد الثمن اللي زوين بزاف. هاد التيشيرتات هادو ديال القطن رجعوهم غير ب 19 درهم، هادو باش كانوا يلاه جاو كانوا 79 درهم. القطن ديالهم زوين وبزاف ديال الناس داو منهم. الالوان اللي باقي فيهم كاين هاد ال bleu ciel وكاين الموف وكاين الابيض. وكذلك حتى هاد الشورطات هادو راه كنت ماشي بزاف باش صورتهم معاكم، رجعوهم غير ب 19 درهم، ولكن ما بقاتش فيهم شي كمية اللي كبيرة بزاف. فيهم هاد الكحل اللي باقي فيه، اما ال gris ما بقاش فيهم بزاف. الثمن ديالهم 19 درهم. هاد التيشيرطات حتى هما زوينين، الثمن ديالهم 19 درهم. كاين هاد المايو هكا ديال البحر، المهم دايرين فيهم تخفيضات لي زوينة. هاد التيشيرطه هادي حتى هي 19 درهم، هادو كاملين كانوا فايتين 50 درهم. وحتى les ensembles تا هما ناقصين فيهم بزاف، هكا بتيشيرطه بالشورت ديالها اغلبية 29 39، هادو هما الاثمنه اللي دايرين فيهم. شوفوا هاد الكسيوات شحال زويونين، هادو رجعوهم ب 39 درهم. هادو يتلبسوا في الصيف وفي الشتاء، في الشتاء راه كيتلبسوا هكا مع les bottes وهكا والليبات، ولكن ما كانتش بقات فيهم كمية اللي كبيرة بزاف. وهنا غندوز معكم المواد ديال التنظيف. بالنسبة للمواد ديال التنظيف كاين هاد الجافيل ديال ماكسيس بالريحه الحامض، وكاين ديال الخزامه، وكاين العادي. هذا فيه 4 لتر، الثمن ديالو 17 درهم، كان كيدير 21 درهم. وهذا ديال الخزامه كان بقى فيه يمكن غير هاد الزوج هما اللي كانوا بقاو. كاين هاد ال papier cuisine ديال la marque ساني فيه 3، هادو الثمن ديالهم 20 درهم، وكترجع لكم 2 درهم في la carte ديال مرجان. كاين هاد ال pack ديال هاد المنظفات، كاين ماكسيس هاد جافيل، كاين داك السائل المنظف ديال الاواني، وواحد كيلو ديال ماجيكس poudre. pack فيه 3 ديال المنظفات، الثمن ديالهم 27 درهم اولا 28 درهم عفوا. كاين كذلك هاد المنظف هذا ديال الزاج فيه 2، هادو الثمن ديالهم 21 درهم. كاين هاد السائل المنظف ديال الملابس الماركة ديال مرجان فيه 3 لتر ب 50 درهم. نتمنى اللي مجربو يخلي لنا الراي ديالو في التعاليق. كاين هذا السائل المنظف ديال الملابس، الماركة ديال الكف، فيه 3 لتر اولا 2 لتر ونص، المهم في المجموع 5 لتر، والثمن ديالو 111 درهم. يعني كيمشي pack كامل بحال اللي كتدي واحد تقريبا بشي 55 درهم. وكاين تخفيض زوين في هاد الطون ديال هكا ديال طونه، هذا ديال مطيشه، دايرين فيه واحد الثمن اللي زوين، لاول مرة غيكون بهذا الثمن. 3 الثمن ديالهم 19 درهم، راه جايبين فيه كمية كبيرة، لقيتهم يلا نزلوه في مرجان. كاين هاد اتاي ديال التياي، هادو فيهم 3، حتى هاد اتاي زوين، كل وحده فيها 200 غرام، والثمن ديالهم 37 درهم عوض 42 درهم. وهذا احسن روز انا كناخذو، هذا ديال بريستو، وكاين حتى ديال سيغالا، هادو بجوج بهم زوينين. بالنسبة لهذا الروز صفر كيجي الحبة ديالو شوية طويلة، الثمن ديالو 19 درهم فاصلة 50. وكاين هذا ديال سيغالا، هذا الروز بيض، الثمن ديالو 19 درهم. كاين هاد العدس ديال لينا كيلو، الثمن ديالها 17 درهم، وكترجع لكم في la carte ديال مرجان 3 درهم فاصلة 39. وكاين كذلك هاد les champignons ديال الماركة ديال فايز، هادو راه فيهم 3، والثمن ديالهم 20 درهم عوض 27 درهم. كاين هاد الطون ديال ديلفي فيهم 3، هذا راه ديال الزيت، الثمن ديالو 25 درهم. وهنا ان شاء الله الفيديو ديالي غيكون سالا، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا منه. بسلامه عليكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.